الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد، reaction اخر ما يكون في انستغرام، الجزء الثاني. الاخوان، الفيديو الاول تلقى واحد الاقبال وواحد الاعجاب من الناس، صراحة كبروا بيا وشكرا ليهم بزاف. لذا قررت ندير واحد التحدي مع الاصدقاء ديالي. هذا الفيديو هذا بغيتو يوصل 1000 j'aime. الاخوان، نقدروا نديروها زعما واخا خوكم عاد بادي. المهم نتمنى اي واحد كيتفاعل معايا، شكرا ليه بزاف وخليكم مع الفيديو. الاخوان، على بركة الله، قالك فاش كتكري اول مرة location في هاد العواشر. وراه ماشي انت اللي كاري، راني نسوق انا شويه. انت مالك انت؟ جينا عاطي 20 درهم بايت. غندير طوطو. صافي، علاش 20 درنا درهم؟ الشاف ماما خويا. يليك والله الا بصح. راه كاينين كاملين، راه كنا حاطين 250. شحال انت عاطي 20 درهم؟ جاي تشارجا، دير دير. انت داير بعدا. حماق هاد الناس، والله الا حماق. انت عاطي 20 درهم وباغي. 20 درهم راه فيها 5 المية. تقدر تمطين عندي. انا مخلص، انا من حقي نهدر. انا من حقي نهدر، من حقي نكون. غير 4 المياوات اخويا، انا الخمسة. الدراري، الله يرحمهم. دابا حطيت شي 1000 ريال. الله يرحم الوالدين. حطيت شي 800 لواحد وشدينا داسيا وغاديين كاع في هاد العواشر تيطلعوا على عباد الله. صافي، والله الا هاد الحماق وتيكسروا بحال هاد الناس هادو في هاد العواشر هادو، كاينه ولا ما كايناش؟ والله الا تيكسروا بالله. شوفوا عاوتاني في هاد الفيديو هذا واحد الشفار وقع له واحد الفيلم، ما تبغيهاش العدو كاع كلك شاف شاف. بريكو جابوا الله. The Bluetooth. قبل ما يتبان اللقطة ولا هو كيبدا، يلا بين الليل. والله الا زعما كاينين شي شفاره، الصراحة راه الكلاخ. غنشوفوا هذا الفيديو هذا عاوتاني، خليكم معنا ما تزابيوش حتى التالي ديال الفيديو. يلا يلا يلا، بصح الله. شوفوا عاوتاني هاد الدريري هذا داير بام هاد الايامات في انستغرام. شوف شوف شوف، اسمع اسمع. والله حتى المدافع فيا العرب من الخوت، طابوا لي معاكم الوحش اعطينا شي الموت قالك produit. دافع فيه العرب. تقدروا. يلا دابا قداده، فاش كنا قداده كاع ما كنعرفوش حنا هاد الشيء هذا، والله العظيم. ويلا ويلا، الموت قالك دافع فيه العرب، ماشي حمق هذا. يلا la tendance هاد الايامات في انستغرام مسخوط واخا هكاك، والله الا حمق بالله. هذا عاوتاني الحلاق تفارقات مع صاحبته والموس ديالو حاط. شاف شاف. الو. قالك الحلاق فاش كتقول لي صاحبته نتفارقوا. بخير، خارج اليوم؟ لا لا، ما كيخرج اليوم. شنو هو؟ نخرجوا نتفارقوا؟ واش نطيح شي روح اليوم؟ والله هاد المغاربة هادو الا تيحطوا شي حوايج راه مشكلة نيت. الاواخر الانستغرام الصراحة فيه شي كوميديا وفيه شي ضحك. الصراحة المغاربة عندهم هاد المواهب، هاد الكوميديا، والله الا عندهم مواهب بزاف. ها ها ها، شوف هذا عاوتاني قال الباس الفني يعطيني 500 درهم في هاد العواشر هادي، اسمع شنو يقول له. وليد فين؟ واحد محتاج واحد 500 درهم بالرجوع. 500 درهم تاكلها هنا ولا ديها معاك؟ قصدك انت كلنا ولا هضر معاه، هضر معاه. انت عييتي وانت عندي 500 درهم، بنت كان تنصدر الشعير للبرازيل. يصدر الشعر البرازيل هذا، برافو عليه. والله الا حماق هاد الناس، حق الله. يليك قالنا اخر فيديو الاخوان، وتنطلب منكم التفاعل، اي commentaire لواحد، واي واحد شاف الفيديو خلي لنا واحد like وشجعوا خوكم انس العلاوي. خليكم معنا نشوفوا هاد عمرات واش عمرها طرات ليك. هادي شكون؟ الله مودي خارج منها. وقعت ليه وقعت ليه، عاد اما هاد الناس هادو، والله الا زعما كاين شي حوايج اخوتي في هاد الانستغرام ومواقع التواصل الاجتماعي بصفة عامة، الحماق الحماق. ولا وصلتي حتى لهنا راك بغيتيني وبغيتي تتفرج فيا، ما تنساش خلي خوك like، subscribe، او وليت تنهضر ب l'anglais، subscribe، وشي commentaire، شي تعليق. صافي، ومبروك عواشركم واللي دخل علينا هاد العواشر بالربح، وتحياتي لكم.